واحد يعطي ورسالة ثانية، واحد رسالة ثانية، إلى صار 450 سنة. هذا أخيه. إذا مو ورانا كون الولد يشتغل، ايش قد اقول له ايده لازم ياخذ وزن، هو يشتغل ايده مثل بالوان على الشريط 50 متر كان يمشي على الشريط مشي فخار كمان هيك. والله إذا صار لي ضنا طبعا مثل ما أبوي أعطاني هالصنعة تعطيها لابني كمان. يعني هاي صنعة قديمة